علوك عنده 6 سنين كيحس بالوحدة ومنوض التوحد في صحاب ال sixième. بطبيعة الحال عرفتوني على من كنهضر. سيدي محمد هو اللي داير عليه الفيلم في la boîte à merveilles، وهو اللي كيعاود لنا هاد الحجاج. ما خلى حتى حاجة ما دوا عليها، طاصيلته، صحاب طاصيلته، حومته، حتى من المشاش عاود لينا عليهم. غير هو المشا اللي دوا عليها سلخاتو، داكشي علاش بقى عاقل. ولكن اللي ما بغاش يتفهم ليا انا كيفاش بعلوك 6 سنين عاقل على هادشي كامل. المهم ما علينا، هاد سيدي محمد بقوة ما كيحملو زعما بقوة ما عنده صحاب، شد واحد البواطه مصديه وبغى يتصاحب معاها بزز. ايه، احترمي راسك. سير، راني ماشي قدك، سير. هاد la boîte حط فيها شي تخربيقات، قال لك اسيدي عندها معنى بالنسبة ليه. دابا دخلنا عليكم بالله، سمعوا، حاولوا ما تضحكوش. البي خواتم د النحاس، قفل صغير، مسامر، صدافي. ايه، وكل واحد فيهم كيدوي معايا بلغته. انت غا شنو اللي مازال ما دوش معاك؟ السيد كل مرة كيهرب بيه عقلو لشي بلاصة بقوة الخيال اللي عنده. انت لا بانت لك دبانه دايزه، هو راس راح بيه الخيال ديالو، كتبان ليه جنيه كتعيط ليه. فين يبانوا قوم ياجوج وماجوج قدام القوم اللي مخشيين في هاد الرواية؟ بعد اصحاب الاحصاء ديك الساعة كاع ما كانوا كيقربوا الفاس واقير. غير تا الدفتر تاد تعطيكم الخبار. لا لا، الزبيزه عندها واحد صاحبتها لاله عيشه، قال لك اسيدي ما كايناش الطريق بين كتافها وراسها، والو، ما عندهاش العنق، وازنه تبارك الله. ما عرفتش علاش ولكن تخيلتها هكا. وفي اطار الشخصيات اللي ما كيحملش سيدي محمد، زيدوا على هاد 120 كيلو السي الفقيه. فيلم الرعب ديال سيدكم محمد، ديما حالم واكل قتلات العصا من عنده. هاد الفقيه ما قال لي راسو، شد واحد الشجرة الصفرجل، هرس واحد العويل وهبط تيسلخ به في الدراري. المقر ديالو هو المسيد، وكان عبارة على مدرسه ديك الوقت كيحفظوا فيها القران. ايه هي من البركة جاوي كولوبان اللي عنده ال sixième يبان. الشريفه، نوضي جمعي عليا قشاوشك. عبرتي عليها. الشوافه كنزه، سيدة سحارة ولكن معروفة في الدرب، كاع اللي بغى يصفيها لشي واحد ولا تعرف واش راجلها غيطلقها كتقصدها. ايه، ما عرفت كي غتكوني دابا في قبرك. ما علينا، هاد المعلوق قال لك كانت مرة في الشهر كدير حفلة كتطلق فيها قناوه، راك الشطيح والشتيم. وعرفتوا شكون اللي كيطلع على هاد الشيء وعاجبو الحال؟ زينب، واحد البعلوكه كبر من سيدي محمد بعام وما كتصرتش ليه. علاش؟ الله اعلم، حيت خيبوعه. مزيناتك انت. مولاي العربي هو راجل 120 كيلو اللي دويت عليها قبل. السيد حرفتو هي يصاوب البلاغ، كان عنده شريكو عبد القادر، صدق غناصب عليه مسكين. من بعد نعاود لكم. هاد مولاي العربي مشى تزوج على لاله عيشه بنت الكوافور عبد الرحمن، حيت اسيدي قال لك ما كتولدش ليه المراة. غتاكد بحال والو يكون واحد ليها شي واحد شاد معاه الميزان، واحد فيه التونيه في راسو، اكيد حتى هو خاشينو في هاد الكناش ومسمينو دريس le teigneux. الله يخليك، اجيونا نيشان وقول دريس مول التونيه. ما علينا، هاد دريس كان خدام مع المعلم عبد السلام بات سيدكم محمد، وكان كيتسخر حتى الماما. كيف ما فيك نفع. سيدي العرافي واحد الشواف ما كيشوفش، دابا هو ما كيشوفش بعيني ولكن الناس كيمشيو عنده باش يشوف لهم مستقبلهم. داكشي فيه الاحساس وكذا، فهمتي؟ سلامه خطابه professionnelle، كانت كتجمع الرجال والبنات اللي باغيين يتزوجوا على سنة الله ورسوله. ايه، كون بقيتي اختي عايشه. الله ينجيك وما تخلعكم بصوت المزغب. كان صوتها غليظ بحال ديال الراجل. وبطبيعة الحال سي احمد الصفريوي غيت inspira شوية من سامحيني ويحط لينا واحد السيد سميتو l'oncle عثمان ومرتو خديجة والخدامه ديالهم مباركه. فين كان دايرة؟ العمر اللي بيناتهم تستعمر فيه دولة وتاخذ الاستقلال ديالها. خويا درتي لي الازعاج انت. بلاتي الفيديو الجاي ونكمل لكم نتفاهم بعدا مع هاد البعلوك. لا لا، بغلات البحر مول النية حاجتهم قضيه، مسعوده المتعوسه والمامون المسخوط. دابا تخيلوا واحد عنده 6 سنين كيسمع لهادشي. ايوا هذا حال سيدكم محمد، كان كيعجبو يتصنت الحجايات اللي كيعاود ليه عبد الله l'épicier، كون كانت سبيسون ديك الساعة كاع من صورة الحال. هاد عبد الله هو العطار ديال دربهم، واخا القضية كانت عنده زاوية شوية من ناحية ال clients ولكن كان محبوب عند الناس. البعلوك ما كانوش عنده صحاب، غير هو ذكر لينا واحد الدري كيقرا معاه في المسيد سميتو حموسه، هو في الحقيقة سميتو عزيز براده، ولكن ضروري تبان البصمة المغربية في الرواية. وحيت اشهر بلاصة في هذه الرواية هي الحمام، كانت فيه واحد السيدة لاله فطوم، اللي جا بغى يكمد عظيماتو خاصو يخلصها، واللي حطات شي رزمه الحوايج خاصها تخلصها. ايام الزمن الجميل، كاع ما كانوا الصيكان زيد حياتي قاضي الغرض. واخر شخص في les personnages ديال la boîte à merveilles سيدي محمد بن طاهر الكوافور ديال الدرب، اللي فاش مات هاد عظم ونص شداتو السخانه ومرض. هكا غيكون عفا علينا الله من هاد القوم اللي مخشي بهاد الرواية. استناو الفيديو الجاي فين غنبدا معاكم اول chapitre منا.